سلام سلام، كي راكم دايرين؟ المهم انا طحت والناس شبعه ضحك. اروحوا نحكي لكم شوية مغامراتي، ماشي دائما وصفات وديكورات. المهم كان عندي نفاس، ديكورينا الطمينه الله الله كيما راكم تشوفوا، عقوبه كامل باقيين، ربي يعمر حجوركم. المهم داوها وسبقوني، بعدها وجدت روحي انا بخفيف ايا ورحت وديت معايا les dattes fourrées هكا بال thème تاع bébé puisque جابت شير. ايا وحنا من عاداتنا في نفاساتنا نديرو البركوكس بالتعمير، سلاطه ورقاق، هادي قاعد فاس ما يقلعهاش كيما نقولوا عاداتنا حنا. و des fois يزيدوا dessert العنب ولا دلاع ولا اي حاجة كاينه. وبعدها نريحوا شوية ونحطوا قهوة العصر ومعها لاتاي، طمينه، الكاطو، طمينه بانواعها، واكيد اكيد المبصله obligatoire. ورانا مجمعين، راكم عارفين الجماعة كي تجي شابه هذيك، surtout اللمة وتتلاقوا مع la famille وتتفكروا وتضحكوا، واحد يتوحش هذوك اللمات. هي شوفوا اختكم شا صرالها. A few moments later. طحت واحدة طيحه، شنو نقول لكم؟ إلا كاش بطاطا. كملت عليا بطاطا. إسعافات بطاطا. شوفوا الكرسي كي ولا مساكين داواوني غير بالبطاطا، كيما نقولوا داروا البطاطا ولواو عليها سيلوفان، زعما غير باللي كاين في الدار مساكين. لي la robe اللي كنت لابستها كي تقطعت، الحمد لله على السلامة. problème ما حبستش هنا، ارواحوا كملوا معايا la suite. والآن مع المفاجأة الكبرى. غير دخلت للدار شميت ريحه bizarre في الدار، ما عرفتش ولا ندور حتى نصيب. عندي واحد اليومين نقيت تحت ال congélateur، يا درا قلعت la prise بلا ما نفيق، ونصيب décongelé كلشي وطلق الريحة مزية. لحقت عليه قبل ما يدير الدود، يا درا صبت روحي بيا بكراعي يقجع، صبت روحي نقي حتى 3 تاع الصباح. شنقولكم، تعرفي اهرب على فين؟ السلام عليكم. نهار اسود ومنيل، اهرب على فين؟ اهرب على فين؟ اهرب من تحت عقب الباب مش هيجي على مقاسي. يا نهار اسود ومنيل.